الفقيه حمادة عبد الملك، نائب رئيس نقابة مراكب الصيد، نقابة أرباب مراكب الصيد الصناعي بأكادير، وعضو غرفة الصيد البحري الأطلسية الوسطى بأكادير. بهذه المناسبة حنا كنحتفلوا بالذكرى 14 لاحتفال بعيد العرش ديال سيدنا الله ينصرو. حنا هذه تقريبا ازيد من 40 سنة ولا 50 سنة مهنيين ديال قطاع الصيد البحري بميناء اكادير، دائما كل سنة يحتفلون بهذا الحفل ذكرى ديال عيد العرش العلوي المجيد بترفع صاحب الجلاله في اسلافه المنعمين. وكذلك حنا كنهنيو سيدنا من هذه المناسبة وكنقولوا عاش الملك ان شاء الله.